فيني اقتلك هلا بكل سهولة، بس أنا ما رح أعملها، لأنه بدي إياك تتعذب مثل ما تعذبت مرتي. منشان هيك رح أصبر، رح أصبر لحتى أشوفك ميت. عزيز روح، ماني ناقصك. يلا وقف، لا تخليني أفقد أعصابي أكثر. يلا عزيز، عزيز، عزيز ابني بترجاك تعال طالعني من هون. عزيز، عزيز. ايه حلو كتير. هلأ من بعد اليوم حتى المي ممنوع يشربوها. شو هالمسخرة هي؟ كل يوم مظاهرة وكل يوم مشكلة. يا ريت يتركوا هالبلد بقى لحتى نخلص منهم ونرتاح. ايه والله الحق معك، ما عاد فينا نتحملهم بهالبلد ابدا. دخيلكم ساعدونا، ساعدونا، ما في دكتور هون؟ دكتور، دكتور، دكتور. إيه لا تنفجر، خلص جايين، حاج تعيط. دكتور، وين الدكتور؟ دكتور؟ ما في حدا هون يعني؟ دكتور. خير شو صاير؟ ليش عم تعيط؟ لقيتها بالطريق مغمى عليها وايدها عم تنزف. بالحقيقة هون ما بنقدر نعمل لها أي شيء، الأحسن تاخدوها على مشفى تاني. مدام رنا وقفي. إليف، لا تقربي. إليف اتركني، إليف لا حدا يمسكني. مدام رنا. اتركوني، بترجاكم اتركوني. إليف، إليف بتكون بنتي، إليف بنتي، اتركوني، اتركوني. إليف، إليف، إليف بنتي، إليف بترجاكي اتركوني. إليف. دخيلك يا ربي، ليش ما أخذتني إلي أنا بدالها؟ ليش يا ربي؟ ليش يا ربي؟ ليش يا ربي؟ ليش؟ ليش بنتي؟ ليش يا ربي؟ ليش بنتي؟ حبيبي، بعتوا لك العلبة. هذا دواء خاص أنا وصيتهم يجيبوه مشان رنا. لقيتها على طرف الطريق وما في مشفى قريب ناخدها عليه. لا تواخذني، بس هيك القانون، ما بقدر ساعدها. انت معقول تكون دكتور؟ انت ما عندك ولا ذرة ضمير؟ شو هالظلم هاد؟ صدقوني ما بيطلع بايدي اعمل شيء، هيك القانون. معناك شايف المخلوقة عم تنزف؟ انت مستحيل تكون دكتور، معقول ترفض تعالج مريضة عم بتموت قدامك؟ ايه خلص ماشي، كشفوا لي عن راسها وقتها منساعدها. يا ربي كيف بدي اعمل هيك؟ هذا الشيء عيب وحرام. أنا بعرف إنه قلبك محروق بدك تنتقم مني، بس كل شيء عملته كان مشانك أنت، حتى لو ما قبلت، بس هي الحقيقة. الحقيقة هي موتك وبس. امشي قدامي، يلا قدامي. دخيلك يا ربي. شو عم يصير هون؟ لقيتها على طرف الطريق والدكتور قال إذا ما كشفته عن راسها ما بيسعفها. شو هالمسخرة؟ عم تنزف والظاهر قطع شرايينها، خدوا لي إياها على غرفة الإسعاف. يلا شباب. ما فهمت انتو شو عم تساووا؟ طالعوها من هون فورا. بس عم تنزف كتير. بس تكشف عن راسها وقتها بنسعفها. بدها إسعاف بسرعة وإلا بتموت. خليهم ياخدوها على غير مشفى، ما فينا نعالجها هون. عزيز، عزيز انت شو عم تعمل؟ لوين اخده لابوك؟ بدي احط حد لكل شيء. يلا امشي لشوف. ابني بترجاك وقف، حبيبي تمالك اعصابك شوي، انا خسرت لابوك، ما بدي اخسرك انت كمان. عزيز، عزيز. انت عم تخالفي القانون، يكون بعلمك انا رح اشتكي عليكي. انت عن اي قانون عم تحكي هلا؟ ليش ما حلفت يمين بالكلية؟ ما بحق لك تحاسبيني على شهادة الطب، بالبلد في قانون ونظام. إذا طلع حدا وقال ممنوع تساعده يلي عنده شامة سودا، ساعتها إذا صار لك شيء ما بنسعفك مثلا؟ لك أنت شو عم تخبصي؟ وأنا هذا يلي عم أقوله، أنت شو عم تخبص؟ بدنا نعالج المريضة فورا. رح تدفعي ثمن عملتك هي ورح أرميكي برات المشفى. روحوا جيبوا كيس دم بسرعة، استعجلوا المريضة خسرت دم كتير، بسرعة خدي الزمرة وجيبي دم، وقيسي النبضة بسرعة، يلا يلا رح نخسر المريضة، يلا بسرعة بسرعة. صدقني إذا البنت بتصير لها شيء أنت رح تكون المسؤول. أنا جولنار آيدن، لو سمحتوا وقفوا لابني ولا تخلوه يطلع لبرا، رجاءً. ولك يلا، بترجاك افتح، أنا لازم لحقهم، افتح. زمر لهم. دخيلك يا ربي، هي فتح. غطيها منيح، حطي مخدة تحت رجليها. يا ترى خبرتوا عائلتها شي؟ ما لقينا معها لا هوية ولا شي، وما حدا سأل عنها. لآخر نفس بحياتي عزيز. لوين رح نروح هلا؟ لا تشغل بالك، رايحين على مكان بيريحك. عزيز اسمعني، بعتقد انه انت بتعرفني كثير منيح، يعني انا ماني رجال سيء. انت وصلتني لهي الحالة. كم مرة صرت قايل لك انه لازم تترك هذيك البنت؟ وانا قلت لك ما بتركها لحتى موت، مزبوط؟ ابني يلا بترجاك رد، عزيز بترجاك رد. خير تفضلي. عزيز ابني بترجاك تمالك اعصابك ولا تتصرف بجنون. ابني ليك انا جاي لعندك، وينك انت؟ بترجاك حبيبي خلينا نقعد ونحكي سوا. ما ضل شي نحكي فيه، ابي نهى كل الحكي اللي بيناتنا. صدقني وانا حاسه فيك وبوجعك كمان. عم تحسي فيني؟ انتوا الاثنين قتلتوا اليف، يعني انت مذنبه مثله تماما. عزيز انا يلي اتصلت فيك امبارح وانا اللي قلت